زمان زمان أول كان المطبخ فيه دولاب واحد وفيه كل المواعين، ويطبخوا فيه ليل ونهار. ودحين البيت فيه مطبخين، والأكل كمان يجيبوه من السوق. زمان أول كان البيت فيه 10 أولاد وبنات وأولاد ومتربين أحسن تربية. ودحين البيت فيه بس واحد ولد وواحدة بنت، وجايبين المرض لأمهم وأبوهم. زمان أول كانت الناس تنام أريح نوم على الأرض، ودحين الفراش قيمته بالشيء الفلاني، وما يناموا مرتاحين، وكوابيس وأمراض وإزعاج طول الليل. زمان أول كان البيت فيه تلفزيون واحد بس وقناة واحدة بس، ونعرف كل أخبار الدنيا. ودحين كل غرفة فيها تلفزيون و1000 قناة، وما حد يعرف عن التاني شيء. زمان أول يا ناس ما كان أحد يعرف شيء عن الصحة واللياقة البدنية، وكنا أصحاء وفي أفضل لياقة بدنية. ودحين الكل يتكلم عن الصحة والرياضة، و3/4 الناس مرضانة وتعبانة. زمان أول كانوا يدرسوا ويتعبوا وينهلكوا ويفرحوا بالشهادة، لا حفلات ولا دعوات نجاح ولا هدايا، والناس مبسوطين وناجحين. ودحين الأم والأب يدرسوا العيال ويجيبوا لهم مدرسين خصوصيين، ويطلعوا كمان ما هم فاهمين، والكل ناجح ناجح يلا ناجح. وتعالوا شوفوا الهدايا والحفلات. زمان أول كان البيت فيه مجلس واحد بس، ومطبخ وغرفتين، وكان البيت مفتوح للكل اللي رايح واللي جاي، والضيوف ليل ونهار. ودحين فيلا كبيرة عريضة وملاحق ومجالس، وإذا حتفكر يزورك في واحد من الأيام لازم يتصل وياخد موعد. الزمان يا ناس ما تغير، إنما النفوس تغيرت. وحديث شريف يصف حالنا الآن عن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: يأتي زمان على أمتي يحبون 5 وينسون 5، يحبون الدنيا وينسون الآخرة، يحبون المال وينسون الحساب، يحبون المخلوق وينسون الخالق، يحبون القصور وينسون القبور، يحبون المعصية وينسون التوبة. فإن كان الأمر كذلك ابتلاهم الله بالغلاء والوباء وموت الفجأة وجور الحكام. وصدق الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام.